يسعدني أن أقدم لأبنائنا الأطهار الشعب القبطي هذه الصلوات والطلبات لآبائنا الأول الأطهار الذين تعمقت عشرتهم بالله، فخرجت عباراتهم كرباط ذهبي يربط بين قلوبهم وبين السماء، يحمل مشاعرهم إلى كلي الحب الإله الذي أحبهم، ونقدمها لأبنائنا لكيما يتدربوا على كيفية أداء صلوات من عمق القلب إلى الله خالقه. فإن كانت الصلوات ينبغي أن تكون في كل حين وفي كل مكان، ولأنه كأحد أقوال الآباء الأطهار الذي لا يصلي إلا عندما يصلي فهو لا يصلي، لهذا نقدم لك هذه التسجيلات لتصحبك إلى السماء قلبا وفكرا أينما وجدت، في بيتك، في سيارتك، في كل زمن، في كل مكان. ويتخلل هذه الصلوات العميقة بعض من التراتيل الأرثوذكسية المتعمقة أرثوذكسيا نصا ولحنا وأداء من خلال خدام ومن خلال شمامسة لشعب المبارك خارج حدود مصر، ولكنهم يعيشون في قلب مصر، ومصر تعيش في قلوبهم أينما وجدوا. هؤلاء شمامسة وخدام كنيسة الأنبا أنطونيوس في أبو ظبي. أقدم لكم هذه النخبة بقيادة الأب المبارك الذي له جهد مشكور في إخراج الكثير من هذه الصلوات والتراتيل، الأب المبارك القس بكير الأنبا بشوي. نشترك معا مع أبائنا الأول، نشترك معا مع واضعي هذه التراتيل وملحنيها، نرفع قلوبنا مع أصواتنا مسبحين ومرنمين وطالبين وضارعين إلى الله ليحفظنا في نعمته ويقود مسيرة حياتنا للميراث الأبدي. ولإلهنا كل مجد وكرامة من الآن وكل أوان وإلى دهر الدور، آمين. من أبو ظبي، من كنيسة الأنبا أنطونيوس، أنبا بولا أسقف طنطا وتوابع. من ميامر القديس ماري إفرام السرياني، طلبة خاصة ليوم الاثنين. يا الله يا سيدي، غفرت خطيتي، لم تهتك ستري عند سقطتي، وأنت مطلع على كل الأسرار. نظرت فضيحتي وأمهلتني، وأطلت أناتك علي منتظرا توبتي. يا صاحب الحنان، يا ملجأ الناس، أنت هو الضمان في وسط غربتي. أحتاج إليك، أحتاج إليك، أحتاج منك قوة لترفعني. أسألك يا سيدي، أسألك أن تقيمني من سقطتي وتغفر خطيتي وتقبل توبتي، لئلا يفتخر العدو أنه قد طرحني من مرتبتي. لا ترد طلبتي فارغة، وإن كنت مذنبا ولست أهلا أن أطلب إليك، لأني نجس، ولكن من أجل كثرة نعمتك ورحمتك استجب طلبتي، واقبل بكائي، وخلصني من موت الخطية. أنت وحدك
أنت وحدك، أنت تعين ضعفي وترفعني. يا سيدي إني أريد العمق فيك، فاروني واحمني. إني أريد نور حبك يسطع في داخلي. يا سيدي إني أريد العمق فيك، فاروني واحمني. إني أريد نور حبك يسطع في داخلي. أسألك يا سيدي أن تهب لي رجعة حقيقية وتوبة مسيحية، وتنجيني من حروب الشياطين، لكي أوجد في ذلك اليوم الرهيب أمامك بغير لوم ولا شكوى. ثبتني فيك يا حبيبي، ونجني من عذاب جهنم، بل أهلني أن أشارك قديسيك وأحبائك الذين أرضوك بأعمالهم الصالحة. اغسلني يا ربي، اغسلني بدموع ملتهبة بنار التوبة الصادقة. خلصني من أمواج بحر خطاياي، وخلصني كما خلصت بطرس من حول البحر، وكما قبلت بولس وصيرته معلما عظيما للكنيسة. يا صاحب الحنان، ها صرختي إليك، إني إليك راجع إليك، راجع لحضنك، راجع لدربك. أنا راجع لنورك يا صاحب الحنان، راجع لحضنك، راجع لدربك. أنا راجع لنورك يا صاحب الحنان. اغفر لي خطيتي أنا الخاطئ، كما غفرت للمخلع ووهبت له صحة النفس والجسد، لكيما أعبدك كل أيام حياتي. وكما قبلت دعاء الكنعانية وأخرجت الشيطان من ابنتها، كذلك أسألك يا ربي أن تطرد عني الشيطان الخبيث الذي يعذبني بشهوات الدنيا، وأن تعينني برحمتك لكي أفعل كل ما يرضيك. وكما شفيت نازفة الدم وطهرت جسدها ووهبت لها الصحة لإيمانها بك، هب لي يا رب أنا أيضا إيمانا صحيحا، وابرئ أوجاعي وطهرني من خطاياي، حتى ما أعبدك بالبر كل أيام حياتي. يا صاحب الحنان، يا نبع قوتي، أنت وسط الأحزان تعزي مهجتي. أتوب إليك، أتوب
أتوق أن تحيا فيا يا مالكي. أنت بروحك، أنت بروحك، أنت تقود عمري ورحلتي. وكما رحمت الزانية ارحمني يا ربي، هب لي دموعا غزيرة فلعلها تغسل شيئا من خطايا نفسي. وكما قبلت توبة بطرس عند رجوعه وتوبته وبكائه المر، وجعلته خليفتك على الكنيسة والرعية، وأعطيته مفاتيح ملكوت السماوات، كذلك اقبل توبتي واغفر لي جميع خطاياي. وكما قبلت العشار ورفعته من أجل اتضاعي، هب لي يا سيدي اتضاعا روحيا، واجعلني أعترف بذنوبي قدامك كل حين. وكما قبلت اللص اليمين على الصليب لأمانته وإقراره بألوهيتك، وغفرت خطاياه وفتحت له الفردوس، هكذا أنا أيضا الخاطئ أطرح نفسي قدام رحمتك الواسعة، فاغفر لي خطاياي، افتح عيني عقلي وقلبي حتى أفهم كتبك المقدسة، كما أنعمت على تلاميذك ليفهموا أسرارك المحيية. وكما نقيت الأبرص وطهرته، طهرني أنا أيضا. اقبل توبتي كما قبلت توبة داود النبي، واغفر لي وأقمني من سخطتي، واحفظني طاهرا نقيا حتى آخر العمر. يا سيدي غير بروحك حياتي، واملكا إرادتي، والمس فؤادي وحياتي وكل دنيتي. يا سيدي غير بروحك حياتي، واملكا إرادتي، والمس فؤادي وحواسي وكل دنيتي. يا صاحب الحنان ها صرختي إليك، إني إليك راجع إليك، راجع لحضنك، راجع لدربك، أنا راجع لنورك يا صاحب الحنان، راجع لحضنك، راجع لدربك، أنا راجع لنورك يا صاحب الحنان. أنت يا ربي لا تصر بموت الخاطئ، ولكن تريد توبته ليحيا، لأنه يكون فرح في السماء بتوبة خاطئ واحد أكثر من 99 بارا لا يحتاجون إلى التوبة. كذلك أعطني أن أبهج ملائكتك برجوعي
أنت لم تأتي لدعوة الصديقين، ولكن جئت من أجل الخطاة، فاجعلني يا رب أهلا لقبول دعوتك حتى أنال غفران الخطايا. أنت قلت: ماذا ينتفع الإنسان لو ربح العالم كله وخسر نفسه؟ هب لي يا سيدي أن أربح نفسي قدامك، وارحمني، أنا الخاطئ المسكين، أنا الساقط والمرزول، أنا الحزين على خطاياي، وطهرني من كل دنس، واسحق الشيطان تحت أقدامي بقوة صليبك المحيي، ونجني من كل شر رديء، واقبلني واجعلني من فعلة كرمك الروحاني، لكيما أعمل أعمال القديسين وآخذ الأجر التام مع أصحاب الساعة 11. يا صاحب الحنان، يا ملجأ الناس، أنت غاضنا في وسط غربتي. يا صاحب الحنان، يا ملجأ الناس، أنت غاضنا في وسط غربتي. يا صاحب الحنان، يا ملجأ الناس، أنت هو الضمان في وسط غربتي. يا صاحب الحنان، يا ملجأ الناس، أنت هو الضمان في وسط غربتي. هب لي يا ربي، هب لي من اليوم أن أبدأ توبة مقبولة، وأعن ضعفي بقوة صليبك المحيي. انزع الشوك والحسد اللذان نبتا في أرضك المقدسة التي طهرتها معموديتك المقدسة، وارسل لي يا ربي ملاك السلامة لينقيها ويطهرها ثانية من كل نجاسة، لأنك أنت القوي العزيز. آمنت بالآب والابن والروح القدس. آمنت بالذي يحيي ويميت، بالجالس على الشاروبيم، بالذي خلق آدم وذريته على صورته ومثاله، بالذي تجسد من العذراء مريم. آمنت بالذي قال: أنا القيامة والحياة، وبالذي قال: أنا هو خبز الحياة، والذي يؤمن بي لا يموت، وإن مات فأنا أقيمه. إنها محبتك التي بها تسترني، إنها محبتك التي بها تسترني، إنها مشورتك التي بها تقتدني، إنها عنايتك التي بها تشملني. فليكن الكل، فليكن الكل، فليكن الكل كإرادتك. آمنت بالذي جاء يدعو الخطاة إلى التوبة، والذي يستجيب
طلبة كل من يطلبه بقلب نقي. اغفر لي يا سيدي يا كثير الرحمة، فأنا محتاج إلى رحمتك لتقيمني من سخطتي. اغفر لي يا سيدي، اغفر لي لأجل جسدك الإلهي الذي تهبه لنا لنأكله لننال به غفران الخطايا. ارحمني يا سيدي بشفاعة الطاهرة مريم العذراء الشفيعة القوية التي لا ترد شفاعتها. أنت لي أب، أنت راع، وأنت لي حصن حصين. أنت لي أب، أنت راع، وأنت لي حصن حصين. بك نحتمي كلنا، أنت حب وقلب حنون. أنت من علينا تظلل في الأرض طول السنين. فليكن الكل، فليكن الكل، فليكن الكل كإرادتك. ارحمني يا سيدي، فإن أيامي قد انقضت وزماني قد ذهب، وقد وضع الفأس على أصل الشجرة التي لم تثمر. ارحمني فإن الموت قد أشرف علي، وأنا غافل وكسلان، ولم أتخذ زادا للرحيل. نجني من الكبرياء، من الحسد والنميمة، من كل سقطاتي، واحفظني من جميع أفكار السوء النجسة. هب لي يا سيدي الاهتمام بالموت وذكر العذاب الذي أعد للخطاة الذين لم يتوبوا. هب لي دموعا روحانية يا قابل دموع التائبين. هب لي دموعا كالتي لبطرس والزاني، ومثل دموع داود النبي الذي كان يبل فراشه بدموعه. واغسلني فأبيض أكثر من الثلج. قلت لي يدي معك هي دوما تسندك. قلت لي يدي معك هي دوما تسندك. قلت لا تخف يا بني أنا دائما معك. قلت لي مدى الأيام أنا عيني عليك. فليكن الكل، فليكن الكل، فليكن الكل كإرادتك. أشكرك يا ربي لطول أناتك علي. أنا المستحق لكل عذاب وعقاب. أنا الحقير الذي ليس لي قدرة أن أعطيك الشكر المستوجب لعظمة احتمالك لي. فاقبل طلبتي الضعيفة الحقيرة بعظم محبتك، تلك التي ليس لها حدود، فإن لك القوة والمجد والإكرام والسجود الآن وكل أوان وإلى الأبد. آمين. ليتني أسلمك كل ما هو ملك يدي. ليتني أسلمك كل ما هو ملك يدي. ليتني أسلمك كل شيء وهبته لي. ليتني أسلمك
الكل فليكن الكل فليكن الكل كإرادتك فليكن الكل فليكن الكل فليكن الكل كإرادتك فليكن الكل فليكن الكل فليكن الكل كإرادتك. من ميامر القديس ماري إفرام السورياني، طلبة خاصة ليوم الثلاثاء. لك المجد، لك المجد أيها المتأني المتعطف على الناس. لك المجد أيها الصالح الحكيم وحدك، لأنك تشرق شمسك على الأشرار والأخيار، وتعتني بطير السماء وبالوحوش. عظيمة هي قدرتك يا فادي كل الأمم. لا تتركني وحدي يا راعي الأمين، خذني أنت يا ربي وسر معي يا معين. لا تتركني وحدي يا راعي الأمين، خذني أنت يا ربي وسر معي يا معين. أنا يا رب دونك لا شيء أبدا، أنا يا رب دونك لا شيء أبدا. أمسك يميني ربي واهديني في طريقي دائما. فامسك يميني ربي واهديني في طريقي دائما. أسجد لك، أسجد لك أيها الصالح، وأتضرع إليك أيها القدوس سيد الكل، غير الخاطئ وحدك الذي أسلمت لأجلي. أنا الخاطئ غير المستحق لتعتقني من قيود الخطايا. فبماذا أجازيك أيها السيد عوض هذه المحبة؟ لك السبح، لك السبح أيها الطويل الأناة الرحوم الغافر كافة الهفوات. لك السبح والمجد يا من تنازلت وأخذت جسدا وصلبت وقمت من بين الأموات من أجل أن تحررني من خطيتي. ولا تتركني وحدي بل اسمع صلاتي، وقف أنت بجنبي ربي كل حياتي. ولا تتركني وحدي بل اسمع صلاتي، وقف أنت بجنبي ربي كل حياتي. أنا يا رب دونك لا شيء
والآتي ممجدا بين ملائكته القديسين لتجين كل نفس. فلتحمني يا رب نعمتك وتنجي نفسي من النار المرهوبة، حيث البكاء وصرير الأسنان. أيها الإله المحب الذي لا يشاء موت الخاطئ مثلما يرجع وتحيا نفسه، أريد أن أتوب إليك فتمنحني عفوك وتصفح عن خطاياي. أنا الخاطئ المتواني، وتنهضني يا ربي إلى النشاط الروحي. فمن لا يحبك أيها السيد؟ الويل لي أنا الخاطئ، لأن خطاياي كرمل البحر، وليس لي دال أن أرفع رأسي إلى السماء. فارحمني يا الله الرحوم كعظيم رحمتك، وغسلني من ذنوبي، لأني عارف بإثمي وخطيتي أمامي في كل حين. لك وحدك أخطأت، وقدامك صنعت الإثم، فلا تصرف وجهك عني، وامحو كافة آثامي. وإذا ما تذكرت تلك الساعة المخوفة، متى جئت وجلست على عرش مجدك، واستدعيت كل البشر لتجازي كل واحد حسب أعماله. ولا تتركني وحدي في وسط الظلام، اجعل وجهك يقودني يا ربي للسلام. ولا تتركني وحدي في وسط الظلام، اجعل وجهك يقودني يا ربي للسلام. أنا يا رب دونك لا شيء أبدا، أنا يا رب دونك لا شيء أبدا. فامسك يميني ربي واهديني في طريقي دائما. فامسك يميني ربي واهديني في طريقي دائما. فالويل كل الويل لي أنا المهتم بالأمور الجسدية والمتلذذ بالخطية. فأي خزي يشملني أمام الحاكم العادل. أسجد يا ربي لصلاحك، فلا تسلمني إلى أعدائي، ولا تكافئني نظير إثمي. نقني يا ربي، نقني من كل خطية، ولا ترد طلبتي أيها الصالح. أنا أعلم أن توبتي ليست نقية. أتوب ساعة وأخطئ ساعتين. يا ربي، يا من فتحت أعين العميان، افتح عيني ذهني. يا من طهرت الأبرص، طهرني من أدناس الخطية، واحرق كافة الأفكار النجسة التي في. أنهض أعضائي التي هشمتها الخطية. أضئ قلبي
الذي أظلمته الشهوة الخبيثة. واكتب اسم عبدك في سفر الحياة. نجني من الخطايا المحيطة بي، فإنني صرت إناء مرفوضا. لا تتركني وحدي من أجل خطاياي، بل سامحني يا ربي إن زلت قدمي. ولا تتركني وحدي من أجل خطاياي، بل سامحني يا ربي إن زلت قدمي. أنا يا رب دونك لا شيء أبدا. أنا يا رب دونك لا شيء أبدا. فامسك يميني ربي واهديني في طريقي دائما. فامسك يميني ربي واهديني في طريقي دائما. فامسك يميني الويل لي، ربي فإن باطني ليس كظاهري، لأني يتكلم عن الطهارة وأفكر في الفجور، فليس ذهني نقيا، وليست لي دموع في صلاتي. أقرع صدري وأطلب من صلاحك أن تروي عطشي من ينبوع الحياة. ارشدني أنا الضال إلى طريق الحياة. تركت أعمال النور واتبعت الظلمة. أظهر كأني حكيم في القول، ولكني لست حكيما في العمل. أعمل ما لا ينبغي حتى أن يقال. تركت الاهتمام بخلاصي، تركت الطهارة، وارتضيت لنفسي النجاسة. ويلي، فإن الخطية لم تترك في عضوا صحيحا، والموت على الأبواب. فإليك أطلب أن تنظر إلي لأنال الخلاص، وارسل نعمتك إلي لتعضدني. أنت بصلاحك خلصت الواقع بين اللصوص، فخلصني أنا الواقع في الخطايا. ولا يستطيع أحد أن يشفي وجع نفسي إلا أنت. اغلق الباب وحاجج في ضجى الليل يسوع، واملأ الليل صلاة وصران ودموعا، وصران ودموعا. كم من مرة وضعت في ذاتي حدودا، وابتنيت جدارا بيني وبين الخطية، فعبر ذهني التخوم وهدم الجدران، لأن الجدران لم تكن مؤسسة على التوبة الخالصة. أنت يا ربي وهبت لي خيراتك، وأما أنا فكافأتك بالمساوئ. فأطلب من مراحمك صفحا عن أعمالي الرديئة. انزع عني كل خطية
قبل أن يدركني الموت. وفي ساعة الوفاة خلص نفسي وبيض حلتي المتسخة لكي أؤهل لملكوت السماوات. فلا تخجلني يا ربي في يوم الدينونة الرهيب، ولا تقل لي لست أعرفك. أيها الحائر يا من كنت في فكر عميق، تسأل الناس وتشكو صارخا أين الطريق. أيها الحائر يا من تهت في فكر عميق، تسأل الناس وتشكو صارخا أين الطريق. هل وجدت الحل يا مسكين والقلب الشفيق؟ هل زال الناس ما عندك من هم وضيق؟ هل وجدت الحل يا مسكين والقلب الشفيق؟ هل زال الناس ما عندك من هم وضيق؟ لقد دنست جسدي وليس لي دموع ولا صوم ولا سهر ولا تسبيح، بل ليس لي صبر ولا صدقة. فكيف لي أن أطلب الآن مسكن كهؤلاء الذين تمسكنوا من أجل اسمك، وأنا أعرف أنني أخذت خيرا في حياتي وتركت عني الجهاد من أجل ملكوت السماوات. فاسمح يا ربي في ذلك اليوم ألا توقفني خارجا وأكون مطرودا بينما رفقائي هم الذين يتنعمون وأنا أنتحب. الآن يا ربي، الآن علمت أن كل واحد يأخذ نظير أعماله، لأن ما يزرعه الإنسان إياه يحصد. فارحمني يا رب واغفر لي، لأن أيامي عبرت بالتواني والكسل، فأيامي فنيت وآثامي كثرت. ويلي، فماذا أصنع في تلك الساعة الرهيبة؟ فاعطني بتحننك في هذا الزمان بكاء وخشوعا، وطهرني لأصير هيكلا لنعمتك المقدسة، وأسكنني يا ربي مع رفقائي الذين أرجوك. يا صديقي سوف لا يجديك في الدنيا صديق، ليس عند الناس رأي ثابت شاف يليق، فحلول لفريق ضد أخرى لفريق. إنما عندي علاج قد خبرناه جميعا. اغلق الباب وحاجج فيك الليل يسهر
واملأ الليل صلاة وصراعا ودموعا وصراعا ودموعا. فالآن أسجد لك يا إله الكل، وأسألك ألا تتركني، ولكن انتشلني من حمأة إثمي، ولا تجعلني أتكل على نفسي، لأني كسلان ومحب للنوم. أقول ولا أفعل، إن نفسي كالأرض المجدبة وقد عطشت إليك، فارسل لي نعمتك لكي تشبع جوعي وتروي عطشي. يا من ملأت الأجران من بركتك، اروي عطشي. يا من أشبعت 5000، اشبع جوعي. يا من قبلت فلسي الأرملة ومدحتها، اقبل طلبتي وأهلني أن أدعى وريثا لملكوتك. واقبل شفاعة العذراء مريم وكافة قديسيك عني. ليت طلبتي الخاشعة تدخل إليك. اسكب في قلبي محبتك لتطرد عني كافة الأفكار النجسة. اجعلني يا رب شريكا لذلك اللص الذي بكلمة واحدة صار وريثا للفردوس. أعطنا أن نسجد لمجدك في ملكك ونقول: المجد للآب الذي في السماوات الذي خلقنا، وللابن الذي خلصنا، وللروح القدس الذي جددنا وقدسنا إلى أبد الدهور. آمين. أيها المصلح يا من تملأ الدنيا ليبا ثائرا للحق والإصلاح محتادا غضوبا. أيها المصلح يا من تملأ الدنيا ليبا ثائرا للحق والإصلاح محتادا غضوبا. كم لقيت العنت والتجريح والقول المعيبا، تحمل اليوم صليبا وغدا أيضا صليبا. يا ربي يا عالم المكتومات، طهرني من خزي مكتوماتي وامنح ضعفي قوة. وكما يا رب سترتني منذ كنت طفلا، استرني الآن بنعمتك، ولا تفضحني يوم مجيئك المرهوب لتدين العالم. أنعم يا ربي علي بدموع غزيرة، فأبكي على خطاياي ما دام يوجد وقت، متضرعا إليك يا الله، حتى لا أكون في ساعة مجيئك غير مستحقا لرحمتك، فأسمع قضاءك الرهيب. انصرف عني، لست أعرفك يا فاعل الإثم. اقبل طلبتي واغفر لي خطاياي الكثيرة، لكي يتمجد اسمك القدوس على الدوام. يا صديقي إن مضى الوقت نزاعا وحروبا، واستمر الحال مثل الأمس صعبا وعصيبا، فادخل المخدع واركع
واسكب النفس سكيبا قل له اشتدت وضاقت فافتح الباب الرحيب قل له يا رب أني عاجز لن أستطيع وارد الأمر وحاجك في دجى الليل يسوع واملأ الليل صلاة وصراعا ودموعا ماذا أعمل يا ربي؟ إنني صرت تحت شر الموت. أخطأت بمعرفتي، وبعد أن عرفت المسيح صنعت الخطايا. حقا قد علمت أنه رحم كثيرين إذ تابوا، ولكن أكثرهم كان مخدوعا بالجهل وكان لهم العذر، وأما أنا فليس لي عذر واحد أعتذر به. لأني شاركت النعمة وعرفت اسمك القدوس وعاينت خيراتك، ولكني طرحت كل هذه جميعا وصرت مقاوما للفضيلة. لذلك أنا محتاج لمراحمك التي لا يحصى لها عدد. فاقبل يا ربي صلوات قديسيك عني. لا تخف لأني أنا معك، لا تخف فأنا أعينك، لا تخف فإني أسمعك، أنا ممسك بيمينك إلى الأبد، أنا ممسك بيمينك إلى الأبد. جفف مدمعك من البكاء، أمل مسمعك نحو السماء. جفف مدمعك من البكاء، أمل مسمعك نحو السماء. لا تدع عمرك يمضي هباء، وليكن حبي هو الرجاء. لا تدع عمرك يمضي هباء، وليكن حبي هو الرجاء. أنا ممسك بيمينك إلى الأبد، أنا ممسك بيمينك إلى الأبد، إلى الأبد. إنني إذا تأملت ذاتي أجدها محبة للذات ونهم البطن، أسعى وراء ثناء القداسة وشرفها، وأنا مغموس في النجاسة. أتصرف بالخطايا وأشاء أن ينظر إلي مثل صديق. فكري دنس وأدين الزنا، أبكت اللصوص وأنا أظلم الفقراء.
الذين يقولون لي الحق أحسبهم كالأعداء، وحين أذهب للصلاة أكون متكاسلا وأهرول من أجل غذاء الجسد وتجذبني لذته. ارحمني يا ربي وخلصني من هذه الشرور. يا من أقمت الموتى، أيصعب عليك شفائي؟ أنت خلصت آدم من فم الحية، فخلصني من فخاخ إبليس. لا تخف لأني أنا معك، لا تخف فأنا لا أهملك، لا تخف إني لا أتركك، أنا ممسك بيمينك إلى الأبد، أنا ممسك بيمينك إلى الأبد. جفف مدمعك من البكاء، أمل مسمعك نحو السماء. جفف مدمعك من البكاء، آمل مسمعك نحو السماء. لا تدع عمرك يمضي هباء، وليكن حبي هو الرجاء. لا تدع عمرك يمضي هباء، وليكن حبي هو الرجاء. أنا ممسك بيمينك إلى الأبد، أنا ممسك بيمينك إلى الأبد، إلى الأبد. إني أتمرغ في حمأة الخطية، أشاء أن أنهض وما أستطيع، لأن حمل الخطية قد أثقلني. أقر قدامك بكافة المرارة التي أحيا فيها، وليس لي سوى الخزي والعار، لأنني لا أريد أن أقاوم العادات الرديئة، ولكني أتلذذ بقيود الخطية التي أحبها. أتنهد في قلبي وأنوح من أجلها كل يوم. جسدي له شكل العبادة، ونفسي مقيدة بأفكار غير لائقة. أتورع أمام الناظرين إلي، وفي داخلي وحش لا يستأنس، مرارة وخبث. فماذا أنا صانع يوم تنكشف خفايا قلبي؟ أنا أعلم أنك إله لا تشاء موت الخاطئ مثل ما يرجع ويحيا، فها أنا أستعطفك الآن بدموع غزيرة أن لا تسخط علي، لأني واثق برأفتك. فاخرج نفسي من سجن المآثم، أنر ذهني قبل أن أمضي إلى الدينونة الرهيبة التي تنتظرني، حيث لا تنفع توبة ولا ينفع حسرة ولا ندم. لا تخف لأني أنا معك، لا
تخف فإن ملجأك أنا ممسك بيمينك إلى الأبد. أنا ممسك بيمينك إلى الأبد. جفف دموعك من البكاء أمل مسمعك نحو السماء. جفف مدمعك من البكاء أمل مسمعك نحو السماء. لا تدع عمرك يمضي هباء وليكن حبي هو الرجاء. لا تدع عمرك يمضي هباء وليكن حبي هو الرجاء. أنا ممسك بيمينك إلى الأبد. أنا ممسك بيمينك إلى الأبد. إلى الأبد. أنا أشتهي الانفصال عن الجسد بجملته، لئلا أبقى فيه فتزداد خطيته. ولكني أخاف كيف أمضي وأنا مثقل بالذنوب، مجرد من الفضائل فتلقاني النار المؤبدة. لقد صرت مثل التاجر المتواني الذي يخسر رأس ماله مع الربح. هكذا أنا أخسر الخيرات السمائية بما أفعله من العادات الرديئة. أعط يا ربي لرأسي ماء ولعيني ينابيع دموع، لكي أبكي كل وقت على خطاياي. ولترسل لي يا رب نعمتك فتنتشلني من أمواج بحر الخطايا. ليكون قلبي وفمي هيكلا طاهرا لك، ولا يكون عشا للأفكار الخبيثة. استجب لي يا إلهي وتحنن علي، واشف أمراض نفسي واجمع شتات ذهني. أعطني قلبا منسحقا لكي تطفئ دموعي تلك النار المحرقة، تلك النار التي أعدت لجنود الشر الروحيين. لا تخف لأني أنا معك، في حزنك أمسح دمعك. لا تخف إني أريحك. أنا ممسك بيمينك إلى الأبد. أنا ممسك بيمينك إلى الأبد. جفف دمعك من البكاء أمل مسمعك نحو السماء. جفف مدمعك من البكاء أمل مسمعك نحو السماء. لا تدع عمرك يمضي هباء
والرجاء أنا ممسك بيمينك إلى الأبد. أنا ممسك بيمينك إلى الأبد إلى الأبد. إن قوتك يا يسوع انتهرت الأمواج فهدأت، فلتسكن رياح الشهوة بداخلي. اسرع يا رب لنجدتي، واطرد عني كافة الأفكار الدنسة. انقذني من يد العدو، لأنه قد نفذ زمان حياتي في الباطل والأفكار الدنسة. فلتعطني شفاء من جراحاتي المكتومة. أيدني بنعمتك فأعمل بنشاط في كرمك، ولو لساعة واحدة، كما فعل أصحاب الساعة 11. وأعطني فهما لكيما أتجر بالوزنات وأربح. تراب أنا فهل أستحق أنادي اسمك؟ خاطي أنا ورغم آثامي هبني حبك. تراب أنا فهل أستحق أنادي اسمك؟ خاطي أنا ورغم آثامي هبني حبك. أريدك إلهي فليس سواك يحييني. أريدك وحدك فأنت الحب وذاك يكفيني. يا ربي من ساعة الموت فهي تخيفني، لأنها لحظة مخيفة لكافة الخطاة. ويل لي أنا الشقي، لماذا توانيت هكذا عن خلاصي؟ ماذا سيكون جوابي أمام الجالس على عرش السماوات للحكم وللدينونة؟ ولكن هل بقى لي بقية؟ فأتوسل إليك أن ترسل لي ملاكا لمعونتي، ليعتقني من محاربة عدوي ما تبقى لي من عمري. سرت بعقلي أسعى وأجري وأرسم الطريق. ملكت ولكن يئن بقلبي نداء عميق. سرت بعقلي أسعى وأجري وأرسم الطريق. ملكت ولكن يئن بقلبي نداء عميق. أريدك إلهي فليس سواك يحييني. أريدك وحدك فأنت الحب وذاك يكفيني. الآن يا نفسي الشقية عودي إلى ذاتك، جاهدي بمداومة، اتق الله في كل وقت. قدمي إليه ذبائح الشكر والتسبيح وكل عمل صالح يرضيه، حتى إذا حان وقت الفراق وساعة الموت توجدي متسربلة بحلة الطهارة وتنتظريه بفرح عظيم. وحينئذ تفرحين بذلك الموت. غفلت النداء ظننت
بجهلي أنسى صدى، ولكن وجدت ظلالا كئيبة ينقصها حياة. غفلت الندى ظننت بجهلي أنسى صدى، لكن وجدت ظلالا كئيبة ينقصها حياة. أريدك إلهي فليس سواك يحييني، أريدك وحدك فأنت الحب وذاك يكفيني. اسبني أيها الطويل الأناة، خلصني يا يسوع يا رب الحياة، واعطني أنا الخاطئ أن أكون سالكا في أوامرك، لكي ما أتجر حسنا بالوزنة التي أعطيتها لي. وأقول إني صرت مغبوطا لأنك ألبستني حلة العرس، وأوقد المصباح الذي وهبته لي برأفاتك، وأخرج بفرح لاستقبالك. البركة والمجد للختن الذي لا يموت. أهلني يا رب أن أصير مشاركا لقديسيك الذين أرجوك منذ البدء، لأن لك المجد والقوة والبركة إلى دهر الدهور. آمين. أريدك إلهي مخلص وفادي ميناء النجاة، أريدك طريقي أريدك صديقي وكل الحياة. أريدك إلهي مخلص وفادي ميناء النجاة، أريدك طريقي أريدك صديقي وكل الحياة. أريدك إلهي فليس سواك يحييني، أريدك وحدك فأنت الحب وذاك يكفيني، فأنت الحب وذاك يكفيني، فأنت الحب وذاك يكفيني، فأنت الحب وذاك يكفيني.